السلام عليكم. التهاب اوتار مفصل الكتف، مفصل الكتف اللي من اهم المفاصل الموجوده في الجسم، لانه بيسمح بحركات كتير جدا زي انك تقدم ايديك لقدام، انك ترفعها للجنب، انك تلف ايديك. كل الحركات دي مسؤول عليها مفصل الكتف. ممكن يحصل الم في الكتف ذات نفسه نتيجه التهاب في الاوتار بتاعه العضلات اللي ماسكه في مفصل الكتف. ممكن تكون الوجع ده جاي من حاجه تانية زي مرض في الكبد او في المراره او في القلب مثلا. الثلاث حاجات دول ممكن يسببوا لي الم في الكتف، ولكن لازم تاخد بالك ان الحاجات دي لو سببها الكبد والمراره والقلب، لما تيجي تحرك ايديك الالم مش بيزيد معاك. يعني الالم ما بيزيدش ولا بيبقى اسوأ لو حركت ايديك، ده لو ناتج من قلب او مراره او كبد. انما لو بيزيد معاك فده معناه انه ناتج من مشكله في العضلات او في اوتار العضلات. هنتكلم ان شاء الله النهارده عن الاعراض والاسباب والعلاج وامتى اروح لدكتور، واهم حاجه افضل 6 تمارين تقدر تعملهم في البيت باذن الله علشان تقلل من الالم بشكل كبير جدا. معاك دكتور احمد هشام، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. مبدئيا بالنسبه للاعراض، عاده الالم بيجي في الوتر، والوتر هو نهايه العضله الماسكه في العظم، فبالتالي في المنطقه دي هتبدا تحس بالالم. عاده بتحس بالم في المكان ده. الالم بيزيد لما بتيجي تضغط عليه مع تورم خفيف. عاده المشكله بتقدر تعالجها بشكل كبير باذن الله، ولكن لو الموضوع زاد والالم ما بيوقفش، لا والموضوع زاد عليا اكتر لدرجه ان انا ما بقدرش اعمل الانشطه اليوميه بتاعتي، شغال في مكتبه وبجيب الحاجات من مناطق عاليه، شغال نقاش وببدا اعمل على الحيطه، كل الحاجات دي سببت لي مشكله وخلاص مش قادر ارفع دراعي، ساعتها لازم اروح لدكتور. طيب بالنسبه للاسباب، على الرغم من ان ممكن يظهر ليك ان السبب الرئيسي هو ان انا بدات احرك ايدي بشكل معين، فبالتالي ايدي اتلفت، شلت حاجه تقيله غصب عني بشكل غلط، كنت في الجيم وبلعب بشكل خاطئ فحصل لي الاصابه، ممكن يكون ده سبب شائع. ولكن السبب الاكتر بقى هو السبب الحقيقي هو الريبيتيتيف يوز، وانك بتستخدم ايديك بشكل كبير اكتر من اللازم، شغال شغلانه معينه بتستدعي انك ترفع ايديك فوق راسك بشكل كبير. ده سبب رئيسي وبنشوفه كتير جدا مع حالات الم الكتف او حالات التهاب في اوتار الكتف. طيب بالنسبه للريسك فاكتور او العوامل الخطر، هي مش اسباب ولكن وجودها بيزود من احتماليه الاصابه. اول حاجه السن، فمع تقدم العمر الاربطه نفسها بتفقد ليونتها وبالتالي وارد جدا ان يحصل لي اصابه. الوظائف اللي بتستدعي حركه متكرره في الايد، انك بترفع ايديك فوق راسك، او مجهود بدني اوفر عليك، انك لما بتيجي تشتغل بيبقى في مجهود زياده على مفصل الكتف، من الاسباب او من الحاجات اللي تزود من احتماليه الاصابه. او الرياضه، فبعض الرياضات بتزود لي من الموضوع ده زي البيسبول والبولينج والسله والجولف والسباحه، كل الحاجات دي وارد جدا انها تزود لي من احتماليه الاصابه. طيب ايه المضاعفات اللي انا ممكن اشوفها لو ما عالجتش الموضوع؟ لو ما اتعالجتش وسبت الموضوع لمده اسابيع او شهور، فمن الوارد جدا ان يحصل تمزق في الاربطه. تمزق الاربطه ده بيزيد معايا لحد ما تحتاج عمليه وجراحه، فانت حاول تعالج الموضوع من الاول، ما تستناش على نفسك عشان تدخل في مشكله اكبر بعد كده. طيب بالنسبه للعلاج، ودي اهم حاجه بقى هنتكلم عنها. اولا اتكلمنا عن ان العلاج اول نقطه خاصه كده مع دكتور البشري بيديك مسكنات الالم، مضادات للالتهابات، واحيانا بيحقن كورتيزون في مكان الالم لتخفيف الالم بشكل كبير جدا. خلاص اتخفف الالم. طيب في حاجه تانية اقدر اعملها؟ اكيد الرايس تكنيك اللي اتكلمنا عنه، RICE ريست ايس كومبريشن اليفيشن. قلنا ازاي؟ طبعا الار ريست انك بتريح نفسك ما بتعملش اي مجهود، الايس هو عباره عن انك بتجيب التلج وتعمل مساج على مكان الالم لمده 20 دقيقه. 20 دقيقه ازاي؟ 4 دقيقه 4 دقيقه 4 دقيقه 4 دقيقه، يعني 4 دقائق تعمل مساج ودقيقه بتريح، ده الايس. الكومبريشن انك احيانا بتلف رباط ضغط حوالين المفصل نفسه علشان يمنع التورم. اليفيشن انك بترفعه على حاجه عاليه علشان ما يحصلش مشكله. عاده في مفصل الكتف ما بيبقاش فيه اليفيشن لانه كده كده فوق مستوى القلب، وبالتالي مش هيحصل تورم فيه باذن الله يعني. دي بالنسبه للرايس تكنيك. طيب ايه افضل تمارين اقدر اعملها؟ عندي 6 تمارين تقدر تعملهم في البيت مهمين جدا باذن الله وهيفرقوا معاك بشكل كبير جدا. بالنسبه للتمرين الاول، وده هنعتبره كورمنج اب او كتسخين، هو عباره عن انك بتلف مفصل الكتف نفسه لقدام ولورا بالشكل ده. بتعمل الموضوع ده مثلا قول 10 15 ثانيه او 20 ثانيه مثلا بالشكل ده. تمام زي الفل. ابدا اعكس. بتعمله كورمنج اب او كتسخين، بتعمل الموضوع لقدام ولورا حلو كده بمده مثلا 3 دقائق، 30 ثانيه 30 ثانيه وتريح، 30 ثانيه وتريح، وهكذا. بتعمل الموضوع ده زي الفل. عملنا ورمنج اب فيه. ده بالنسبه للتمرين الاولاني.
التمرين التاني هو سكويز للظهر نفسه. يعني ايه التمرين ده؟ الفكره كلها انك بتخلي عظمتين لوح الكتف من ورا تقرب لبعضها. الفكره كلها ان انا مش بنطر ايدي لورا كده، مش الكوعين بعملهم كده، لا، انت بترجع عادي خالص وبتضم على قد ما تقدر من ورا، بحيث لو في خط ما بين عظمتين لوح الكتف كانك بتضغط عليه، كان لو حد حاطط ايده كده بين ظهرك فانت بتضغط على ايديه. بتعمل الموضوع ده وتثبت لمده 30 ثانيه خلاص، وبعدين بتريح 10 15 ثانيه وتعمله تاني لمده 30 ثانيه وتريح 10 15 ثانيه وتعمله لمده 30 ثانيه. ولازم تاخد بالك انت ايديك مش بتنطر لورا، انت ايديك بترجع بالراحه خالص وبتبدا تضغط لورا. التمرين الثالث هو عباره عن تمرين استطاله او ستريتشنج للبوستيريو كابسول. الفكره كلها ان انا هعمل ستريتش او استطاله للايد الشمال والايد اليمين. ازاي؟ بتخلي ايدك الشمال تعدي الميد لاين النص بتاعك وكده كده راسك لقدام، وبايدك الثانيه بتشد وبتثبت لمده 30 ثانيه. ده احنا قلنا ستريتش بتقعد فيه 30 ثانيه، بتعمل 30 ثانيه وتريح، 30 ثانيه وتريح، 30 ثانيه وتريح، او من 3 ل 5 مرات. ده بالنسبه للايد الشمال. طب اعمل الايد الثانيه نفس الكلام، الايد بتعدي الميد لاين وتبدا تزق للاخر. طيب جميل، احنا عارفين طبعا استطاله 30 ثانيه وتريح، 30 ثانيه وتريح، وهكذا. بتعمل الموضوع ده زي الفل. ده التمرين الثالث. بالنسبه للتمرين الرابع وانك بتعمل تمرين استطاله للترايسبس او للعضله الثلاثيه اللي هنا. ازاي؟ بتخلي ايديك لورا بالشكل ده وتبدا تزق بحيث تبدا تحس بشد او استطاله في المنطقه دي. طيب تمام، عملنا 30 ثانيه على الايد دي وبتريح، 30 وبتريح، 30 وبتريح. تبدا تعمل الايد الثانيه نفس الكلام، رجع لورا وزق. لازم تاخد بالك هنا بقى معلومه مهمه، انك مش بتحس بالم. انا مش عاوزك تحس بالم، انا عاوزك تحس بشد في العضلات اللي قلت لك عليها. انت بتحس بشد ومش بالم، ركز قوي في النقطه دي. ده بالنسبه للتمرين الرابع. بالنسبه للتمرين الخامس وانك بتحط ايديك الاثنين كده من ورا ظهرك وتبدا تزق لورا ولتحت، مش لتحت بس ومش لورا بس، لورا ولتحت، وتضغط وتزق جامد قوي لتحت وتثبت لمده 30 ثانيه بحيث تبدا تحس بشد في المناطق دي هنا وفي زيها هنا. فانت بتعمل لورا ولتحت وتزق وتثبت. طيب تمام. بالنسبه للتمرين السادس هو عباره عن انك بتحط ايدك بتقعد عليها وتبدا بايدك دي تشد في الاتجاه ده وتعد لحد مثلا او تثبت 30 ثانيه. نفس الكلام الناحيه الثانيه. طيب الناحيه الثانيه بقى انا هديك مثال تاني. لو انا مش قادر اقعد على ايدي بتبدا تمسك في كرسي او بتمسك في حاجه قاعد عليها وتشد بايدك. خد بالك انت هنا مش بتلف راسك هنا او هنا زي التمارين اللي كنا قلناها قبل كده، لا انا عاوزك كده بالظبط. طيب تمام، انا مش عارف حتى امسك في الكرسي، ممكن تحط ايدك ورا ظهرك وتبدا تشد. ده حل ثالث. طيب تمام، بتعمل الموضوع ده 30 ثانيه من 3 ل 5 مرات. طيب ازاي احمي نفسي بقى من الاساس؟ اولا لازم تمارين الاستطاله اللي انا قلتها دي تعملها قبل الشغل وتعملها قبل النوم وتعملها باستمرار لو طبيعه شغلك اصلا فيها حوار انك بترفع ايديك على حاجات عاليه وبتشتغل باستمرار. دي نقطه. النقطه الثانيه انك حاول على قد ما تقدر تقلل من المشاكل اللي بتشوفها في شغلك. ازاي؟ انت شغال في مكان بيستدعي انك ترفع ايديك على حاجات عاليه، هات كرسي اطلع عليه واعمل الموضوع قدامك كده. بتطلع فوق مكتبه وبتجيب حاجات عاليه، هات كرسي عالي شويه واطلع جيب الحاجه بحيث تبقى الحاجه قدامك ما تطلع لهاش بايديك. طيب امتى بلجأ للجراحه؟ الجراحه هنا بلجأ لها لو العلاج الطبيعي عملت جلسات علاج طبيعي بشكل كبير، عملت تأهيل بشكل كبير، ورغم كده برضه ما زال الالم موجود، ساعتها الدكتور بيلجأ للجراحه. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه. كان معاك دكتور احمد الشامي. ما تنساش تتابعنا على الانستجرام واسالني بنرد عليك في اسرع وقت باذن الله. بس كده، سلام عليكم.